يا جماعة الخير، بعرف كورونا بس والله صار بدنا حلها. قبل ما نبلش الفيديو بدي ارسل رسالة شكر لكل شخص علق لي او شجعني او ارسل لي رسالة على الخاص، واللي نشروا لي خصوصا كمان. شكرا كتير، هذا دافع كبير اني كمل، فعن جد كتير شكرا. خلاص بدنا نبلش الفيديو، شو ناطرين؟ يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أحمد صافية، واليوم راح نكمل عن الفيديو الماضي وراح أحكي عن أول أسبوع إلي في بريطانيا. مثل ما ذكرت بالفيديو الماضي كان باقي لي يومين جهزت فيهم وانطلقت على المطار منشان بإذن الله الرحلة. طبعا هذيك الأيام أنا ما كان عندي لا فيزا لا بطاقة بنك ولا شيء من هالحكي هذا كلياته، وما كان عندي ناس بعرفهم ببريطانيا نفسها، فاضطريت إني آخذ كل المبلغ اللي محتاجه كاش، وكنت محتاج مبلغ يعني لحد ما مرتب، لأنه كنت بدي أكمل قسط الجامعة، بدي أكمل قسط الأجار، كنت دافع هذيك الفترة مقدما يعني الدفعة الأولى، ولكن لازم أكمل الدفعة كاملة. فرحت عند الصراف في المطار السعودية نفسه وحولت من الريال إلى بريطانيا. يوم رجعت لي الفلوس صدمتني، أكبر عملة عندهم 50، فطلعت رزمة هيك قدها. وهذيك الأيام أنا عمري 18 سنة، خايف مرعب، أول مرة بحمل مبلغ هيك كبير بحياتي، وين مسافر فيه على آخر الدنيا. طبعا رفقاتي عطوني هي الشنطة تبعت الحجاج الفاني باك، عرفتوها؟ وركبتها هيك وركبت لكم بالطيارة. مدة الطيارة 6 ساعات، قسما بالله قاعد وهيك ماسكها، كل ما يمر حدا جنبي شو بدي اقول لكم، الخوف هون واصل. انا جامعتي كانت في مانشستر، وهديك الايام ما كان في طياره دايركت من جده الى مانشستر، فكنت مضطر اني اروح على مطار هيثرو في لندن، ومن هناك راح اخذ كونكشن فلايت تو مانشستر. هديك الفترة أول مرة بحياتي بسافر فيها، وبشكل عام خذها مني، إذا أنت مسافر أول مرة امشي ورا الناس، طالع أغلب الناس اللي رايحين روح معاهم حتلاقي نفسك برا المطار. بس هالمرة بالذات كان عندي كونكشن فلايت، فما فيني ألحق ورا الناس، فلازم لاقي طريقي بحالي. وصلت على لندن، وأول نقطة كانت هي نقطة التفتيش. مثل أي مطار اللي بتنزل أغراضك بيعملوا لك سكان وتدخل. أول ما دخلت أنا عم بدور باللوحات يمين يسار وين طيارة لندن، وين طيارة لندن، بس كلام أنت. أول ما دخلت أنا عم دور يمين يسار، عم دور على لوحات مشان أعرف وين طيارة مانشستر، ولا بيطلع قدامي كشك صغير، كشك الاستعلامات، بروح لعندهم فورا وبعطيهم، طلع لي جوالي مانشستر وبرجيه الحجز، وبيجي شخص وبيأشر لي. مثل ما أشر لي والله مشيت. وطبعا حطوا ببالكم إنه مطار لندن مطار ضخم جدا جدا. مشينا من كوريدور لكوريدور ومن جهة لجهة، وشي بعرفني من هالحكي كلياته، حتى اكتشفت حالي إني أنا عامل لف ضخمة وراجع نقطة التفتيش نفس اللي عديت فيها من شي نص ساعة. طبعا انا شفت طابور طويل، قلت والله ما بوقف على الطابور مره ثانيه. رحت عند الزلمه نفسه، نفس الخط اللي انا مريت عليه من شوي، قلت له شرحت له انا ضعت من الحكي هذا وشو بيعرفني، قال لي سلاح. طبعا قصده الحزام والجزمه. لا البيت ده طاهر وحيفضل طول عمره طاهر يمه المتر. وتفتشت مره ثانيه، وبهيك بكون دخلت من الحدود البريطانيه مرتين. بعد ما دخلت هالمره رجعت على نفس النقطه الاولى، ضايع ما عارف وين الله حاططني، عم دور لوحات يمين يسار، حوس بالمطار ماني عارف وين نروح، لحتى لقيت نفس الكشك. رحت على نفس البني ادم وريته، بالله عليك اتاكد هذا طيارتي، هذا المكان اللي بدي اروحه. عاد شو هالزلمه كان متغدي اليوم هذاك، كان حاقد علي. المهم اشتر لي على نفس المكان، طلعت فيه هيك ماشي، يعني بدي اوثق فيه اكيد. قلت اكيد انا غلطان المره الاولى، دخلت لي لفه يسار يمين، هالمره راح اتاكد. وامشي وعم اطلع على كل باب على كل مدخل، ستاف اونلي، ماشي كمل امشي. وضليت حوس ودور بهالمطار هيك لحتى رجعت على نفس النقطه الاولى. طبعا انا لما اقول اني امشي عم احكي عن تقريبا 3/4 ساعه. المهم وصلت على نفس النقطه اللي فيها التفتيش. هذه المرة على طول الزلمة نفسه تبع اللي شافني مرتين اللي تعال انت وراك قصة، يعني شوفي. قلت له ابن الحلال قسما بالله ضايع، وهي طيارتي وبدي اروح المكان الفلاني، وفي شخص ما غير بيقول لي روح يمين، وانا عم لف يمين وما عم اقدر اوصل غير لهالمنطقة هذه. المهم قال لي الزبدة طيارتك راحت عليك اصلا، الطيارة اللي على مانشستر راحت وفي طيارة بعدها بساعتين. مسكني من ايدي كان عمري 5-6 سنين. طبعا فتشني، والله يفتشني، ومسكني من ايدي ودخلني قعدني قدام البوابة، قال لي ما بتتحرك من هون، هذه البوابة حتفتح بعد ساعتين، لما تفتح تدخل، غير هيك خليك قاعد هون. طبعا انا حاضر وقاعد نطر الطيارة تيجي. ركبت بالطيارة ووصلت على مانشستر، ومشيت ورا الناس لمكان استلام الشنط. والله ما بنساها، كان بدي اخذ حنون العربيات اللي بتحط فيهم شنطك مشان اسهل تتحرك بالمطار نفسه، وكان لازم تحط فيها باوند كوين منشان تاخذ العربية، ولازم ترجعها بالاخير وبتاخذ الكوين تبعك باك.
ما كان معي فراطه، فسالت واحد من الناس هنيك انه من بتجيب فراطه، فقالوا لي في بوينت في اسمه ماشين هنيك بالزاويه بتحط فيها الفلوس وبتعطيك فراطه. وانا ما اجت ببالي بالمره، طلعت هيك 50 من الخمسينات متخبي بالزاويه خايف حدا يشوفني وبحطها، وبتنزل لي 50 كوين، واقعد بقى لم وحط بجيبتك لم وحط بجيبتك، وماشي بالمطار كاني حصاله تشيك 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 تشيك، وبوشي على محطه القطار. طبعا هذيك الايام شو انا مفكر انه الانجليش بجيبتي، من يومين ماخذ ايلتس، وبشكل عام انا بسمع اغاني ومسلسلات، فبعرف حالي اني فيني افهم اقل ما فيها، يعني فيني مشي حالي. وصلت على الكشك شو اسمه التذاكر للقطار، ورجيته على طول انا وين بدي اروح، كنت كاتبها على ورقه قبل بوقت، فورجيته وين بدي اروح وعطاني هذيك الجمله. ما فهمت ولا كلمه منها، انا فكرت حالي ما سمعت، فقلت له عيد، عطاني نفس الجمله مره تانية. طبعا الاكسنت بريطاني مو صعب، ماني متعود عليه بالمره، فانا هون قلت لا اكيد عم يحكي لغه تانية، قلت له انجلش بليز. عاد شوف الثقه، عم اقول لواحد انجليزي انجلش بليز. طبعا انا هون بدي اعرف قديش المبلغ مشان ادفع له، ولا افهم عليه ولا كلمه. شلت كم من هالكوينات واعطيته اياها، فهو قال لي لا انت صار يعطيني هي الي وهي الك، هدول الك، انا هدول بكفوني. شافني غشيم ماني عارف انا الله حاططني، قام راح جاب ورقه وقلم وقال لي تعال انت موقفك هون، ما بتوقف بالاولى ولا بالثانيه ولا بالثالثه، هون موقفك. فانا بلشت طبعا قعدت بهالقطار ماسك هالشنطه مره ثانيه، عم عد انه ما الموقف الاول ما الموقف الثاني ما الموقف الثالث لحتى وصلت. الحمد لله وصلت على المحطة المطلوبة، ونزلت على طول وركبت التاكسي وورجيته عنوان السكن أنا بدي أروح عليه. كان طبعا سكن طلاب أنا حاجزه قبل الفترة والأمور كلها تمام. وصلت على سكن الطلاب ودخلت عند الريسبشن. دخلت عند الريسبشن وورجيته كل أوراقي وأغراضي والأشياء هذه، وقعدت على الكمبيوتر طلعت فيني وعطتني هذيك الجملة بالإنجليش. ده إنجليزي دي يا مرسي. أنا عم سلك له أوكي أعطيني كيز مفاتيح، ترجع تبربر بالانجليزي تبربر لا اوكي كيز بليز كيز نو بروبلم، وترجع تحكي انا هم ما افهم ولا كلمه، وفجاه هي عم تحكي سمعت عم تقول نورو. شو نورو ما نورو والله روم. يا بنت الحلال تحكي ما عم افهم علي، وانا هم بلشت طبعا اتوتر. فكان معي رقم واحد من الشباب، مو حتى رفيقي ما بعرفه ولا بعمري قابلته، مسجل رقمه على ورقة للطوارئ، مالي نص ساعة واصل مانشستر اوريدي في أول طارئ. والله اعطيته الرقم، قلت له بالله عليك اتصلي عليه على طول. دقت له وشو اسمه حكيت معه وبتعطيني الجوال، ولا الزلمة بيقول لي إنه عقدك بالسكن هذا ما يبلش إلى الأسبوع الجاي، وإنه حاليا عم يعملوا دهان ويحطوا عفش ومن الحكي هذا، فما في أمل إنك تدخل. طبعا انا هون ضايع ماني عارفان شو بدي اعمل، ومسوي فيا كول وجاي على بريطانيا والفاني باك تبعت الحجاج هذيك لا تنسوها، ما لي عين الا والله ليكي في ملوخيه مثلجه بالشنطه ماما الا بدها تعطيني اياها، اذا الله يخليكي عندك هيك فريزر صغير تخليه عندك. ضحيت فيها مشان البرستيج، نصيحه ما تضحي بالملوخيه مشان البرستيج، ما بتستاهل والله. طبعا تخيل معي انا حاليا واقف برا بمكان جديد، الدنيا بلشت تعتم، ماني عارف وين بدي اروح ويا دوب بحكي اللغه، ولكن والله العظيم يا فيني ابتسامة، قاعد مبسوط عم اطلع حولي ماني مصدق انه انا فعليا وصلت لهون، انا فعليا ببريطانيا. كان احساس وشعور ما طبيعي. طبعا ماني عارفان شو اعمل، طبعا افصل شي 3 ساعة بس عم اطلع حوالي وهيك بفرح، ما عم فكر شو القصة شو بدي اعمل ولا عم فكر بالموضوع، بس اللهم عم فكر انه نعم انا وصلت لهون، انا هون حاليا. والمهم المخلوقة بتطلب لي تاكسي، وانا قاعد عم اتفاهم مع هالتاكسي وين بدي اروح، يقول لي على وين وانا اقول له هوتيل، يقول لي اين هوتيل، لك انا ما بعرف اين هوتيل، ما معي لا شريحة ولا نت ولا بطيخ، خدني على اي هوتيل. هو يقول لي هوتيل وانا اقول له هوتيل. قعدنا 3 ساعة على هوتيل، ولا بتجي المخلوقة عم تلوح لي من بعيد انه تعال في جوال إلك، تلوح لي والله اني جبلاوي. هيك حتى تجي المخلوقة اللي جوا فجأة بتأشر لي انه تعال في مكالمة إلك. بدخل عنده على طول وبحكي، ولا بيكون نفسه الزلمة اللي كان عم يترجم لي، اسمه عبد المنان حبيب قلبي، قسما بالله سبحان الله، الله بسخر لك ناس من السماء حنونين وقلبهم طيب. حلف علي إلا بتقعد مكانك وجاييك بتسكن عندي بالبيت. أنا قال له أنا طبعا هم مسوي فيها إنه لا والله وما تاكل هم وأنا بدبر حالي، اللي قسما بالله إلا تجي عندي. الحمد لله يا رب العالمين إجاني من السماء. المهم والله ما كذب خبر الزلمة، يا دوب 10 دقايق ربع ساعة وكان موجود عندي، أخذني والله واستضافني عنده بالبيت أسبوع كامل.
وعلمني كتير شغلات بأول أسبوع في بريطانيا. عن جد شكرا كتير كتير كتير. أنا تشكرته كتير بس لهلا بحس إنه ما وفيته. والله كتير كتير شكرا يا عبد المنان. إذا وصلت لهون بالفيديو فشكرا كتير على المتابعة. بتمنى لا تنسوني من اللايك والشير وسبسكرايب. إن شاء الله عندي فيديوهات قادمة بنفس السلسلة. انتظرونا. وخلاص خلص الفيديو، شو مستني؟